في سجن تدمر نركب على الأكتاف، نخرج في مظاهرات في الباحات لنردد بتحبوا مين حافظ حتى يرتوي الشرطي. لم يكن همنا الذل بحد ذاته، وإنما همنا ألا يضربنا أحد ونحن نقوم بذلك كسجين تدمري. ولا أمثل همجية هم ينتمون إليها. كان العلم لإثبات أننا حضاريون. تكلمت مع الباب، قلت له سأخرج رغم أنفك. براء سراج الأصل من مدينة حماة، من مواليد مدينة دمشق. اعتقلت في 5 آذار 1984. التهمة إخوان مسلمين. بقيت في السجن 12 سنة. أخلي سبيلي في أواخر 1995. خرجت إلى الولايات المتحدة بعد سنة، ثم حصلت على درجة الدكتوراه في المناعة، ثم 5 سنوات في جامعة النورث ويسترن بشيكاغو باختصاص زراعة القلب. حياتي قبل السجن حياة أي طالب يهتم بالعلامات. كان الهدف هو الحرص على الوالدة، على الإخوة والأخت والدراسة. بعد اعتقال أخي صرنا نضع جدول الجامعة على الطاولة، حتى إذا تأخرت ساعة أو ساعتين فربما أنا معتقل. تفكيري خلال الطريق إلى الجامعة ساعة من المزة إلى كلية الهندسة الكهرباء في دمشق على طريق المطار، تفكير تماما في الدراسة كالعادة. كان هناك خط طويل من الطلاب والطالبات. فكلية الهندسة الكهرباء تتعرض دائما إلى موجات من الاعتقال بسبب أنها كانت فيها طلاب فلسطينيين وفيها طلاب شيوعيين، فكان الاعتقال متى ما شاهدنا خط طويل من الطلاب والطالبات هناك اعتقال. فيومها شاهدت الخط الطويل فقلت في نفسي مسكين هذا الذي سيعتقل. فأخذوا الهوية وتابعت طريقي. براء سراج: نعم، نريدك 5 دقائق. قلبي صار بين قدمي. هذا هو الاعتقال. اعتقلت على باب الجامعة. بقيت في الكولبة، غرفة الحراسة للجامعة، حوالي 3 ساعات. أخذوني إلى فرع العدوي، مكثت فيه ربما أقل من ساعة، ثم إلى حماة مباشرة. وضعوني مقيدا إلى الوراء وطلبوا مني أن أستلقي في المقعد الخلفي. فقلت لأحدهم: إلى أين أنتم تأخذونني؟ فقال: لجهنم الحمراء. أوقفونني إلى الحائط طويلاً، لكن الشعور بالخوف ممتزج بالبرد حتى اقتادوني إلى زنزانة. عندما كتبت قصة حياتي تجاهلت أيام المسجد، لأن توقعت أنه لا بد أمر ما من المسجد فتجاهلته. فعندما أعادوني إلى غرفة التحقيق ثانية فقال لي محقق: يبدو أنك لا تريد أن تتعاون معنا، أنزلوه في الدولاب. فعندما كنت في الدولاب أشعر تماماً أني لا يوجد من يحميني.
التحقيق يريدون أسماء. من تظن أنهم من الإخوان؟ من تظن؟ وعلي أن أعطيهم أسماء وإلا فالتعذيب سيستمر. فكنت أذكر أني أعطيتهم أسماء أناس عندهم. الصفعة الأولى كافية لتعطي فكرة عما سيأتي. الصفعة الأولى عندما أخرجني من غرفة التحقيق لأعيد كتابة قصة حياتي كانت كافية لتدير رأسي دورة كاملة. أحد أصحاب السجن قال لي: يجب أن تغفر للناس، لأنه ما منا من أحد إلا وأتى بأناس، نحن سلاسل. فكانت تلك الجملة نوع من إلقاء الضوء عن الواقع، أن الناس أتت إلى السجن نتيجة التعذيب، والاعترافات تمت نتيجة التعذيب. في دمشق تشعرين بأنهم في دائرة حكومية، والتعذيب جزء من الوظيفة. أبداً جزء من الوظيفة. في حماة تشعرين أنهم يشعرون أنهم مجرمون، بل أكثر. هناك كنت أميز حتى طبعاً بالمساعدة من أصحاب السجن ما هو نوع التعذيب بناء على نوع الصراخات. رحلة التدمر عند الصباح الباكر ستبقى في الذاكرة أبداً. رائحة الديزل من السيارة، السباب طوال الطريق. كنا 20 شخص، معظمنا طلاب جامعات من حماة. لحظة الخوف الحقيقي للسوري هو سجن تدمر. شعور رعب كامل، لأن لا نعرف أن هناك حفل استقبال، لا نعرف من سيبقى حياً، ووقوف طويل حتى سمحوا لنا بالدخول. ثم بدأت طبعاً حياة جديدة مختلفة تماماً. هذا المكان عندما دخلنا إليه قالوا لنا: نحن مسموح لنا بقتل 25% منكم، مسموح لنا بدون أي عقاب 25%. تفاءلت حقيقة عندما سمعتها بعد حفل الاستقبال، لأن الرقم كان 75%. في سجن تدمر تعذيب حباً في التعذيب، وحسب مزاج الرقيب أو الشرطي أو المساعد أول، تحت رحمة أناس لا يوجد عليهم أي ضابط قانوني. حدثت حادثة في أن الرقيب وهو ينتظر أمرنا أن نلم البحث من الباحة، ولم أجد أي بحصة لألمها، والازدحام شديد، لا أستطيع حتى أن أنزل إلى الأرض لألتقط شيئاً. فصرت أردد هذه الآية: قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. فما أثار انتباهي في تلك اللحظات ذلك العطف: ومن كل كرب. ليش خيفان؟ مو بس منها، لكن من كل كرب. وأتيت إلى الباب، اصطنعت أني أنفض يدي من البحصات أمامه
وأنتظر أن يصيح بي إلى الخارج. لا شيء معي، ودخلت ونجوت من التعذيب. هذا المكان تستطيع أن تقوم فيه بأي شيء. طبعا لا يعني أنه ليس هناك قانون، لا. لاحظت مع مرور الأيام هناك فترات مسموح فيها بالقتل، هناك فترات غير مسموح فيها بالقتل. مثلا مرحلة سنة 87، سنة 89 مراحل من القتل المتعمد لا يوجد عليه أي ضابط. القتل خارج تلك المراحل يتم فيه حساب صوري، تأنيب صوري للقاتل. حدثت حادثة في أواخر سنة 89 عندما بدأوا بي، وكانت طريقة القتل هي أو طريقة التعذيب هي في الضرب على الرأس. بدأوا بي، لم يغمى علي، فانتقل الرقيب إلى شخص آخر مهددا لي بالعودة، فانتقل إلى شخص آخر ضربه تلك الضربة القاضية، وقع على رأسه، فأمروا أناسا من السجناء بجلب الماء لغسل الدماء. فأحد هؤلاء السجناء وهو يرش الماء على موضع الدم، فجاءت نقطة ماء على بنطال أحد الرقباء، فضربه ضربة كان منتهيا. فتم تحقيق طويل أنه كيف تم قتله. تم قتله يبدو عندما انتهت أوامر القتل، وهكذا كان التقرير، أنه وقع بنفسه في الحمام داخل المهجع، وكان الختام التوصية أنه يجب أن نجلب لكم صابونا أكثر حتى تغسلوا أرض الحمام التي وقع فيها ذلك الشخص وتوفي. بسنة 89 بشكل صارخ، واستمر القتل المتعمد إلى سنة 90 و91. كان رقيبا محددا كنا نسميه الدب القطبي. فكان القتل بهذه الطريقة من هذا الرجل عندما يستلقي السجين على الظهر، اليدان إلى الخلف ومغمض العينين، يقفز الدب القطبي قفزة أو قفزتين تنتهي بالموت. قدر أنه قتل ما بين 50 إلى 100. سنة 85، سنة 88، سنة 90 هناك مراحل مجاعات متعمدة بخطة مبرمجة. الوضع في سجن تدمر بالذات يعكس أي شيء يمكن أن يحصل في الخارج. أي حدث ممكن أن يزعج الأسد فسينعكس على الرهائن الذين هم سجناء تدمر بلا خلاف. وأذكر أني عينت يوم ضربنا فيه ضربا مبرحا غير طبيعي، وإذا به يوم موت الخميني في حزيران. يوم موت الخميني كان ضربا مبرحا. الأسد سياسته يستخدم السجن كرهينة لأي شيء ممكن أن يزعجه. أنا اعتقلت فقط لأمثل أسرتي هنا، لا أكثر، لأنك ترين ممثلا عن كل منطقة من كل سوريا حتى يكون رادعا جيدا لأي ثورة قادمة. التجديد الأول كان سنة 85. ما ساءني فيه أمران. أولاً
يجب أن نخرج في مظاهرات في الباحات ونركب على الأكتاف لنردد بتحبوا مين حافظ، ونكرر ونعيد ونكرر ونعيد حتى يرتوي الشرطي. لم يكن همنا الذل بحد ذاته، وإنما همنا ألا يضربنا أحد ونحن نقوم بذلك. اليوم بطيء جدا، لكن السنة سريعة جدا. انظر إلى السنوات تمر بسرعة، لكن الأيام خاصة إذا كان لدينا ساعة في المهجع، لو أمكننا أن نلمس العقارب لنمرر الوقت لفعلنا. شعور الشك أو عدم التصديق كان كثيرا ما يحصل عبر السنوات، وليس فقط في الزنزانة وليس في رفع التحقيق، يحصل في التدمر أيضا. يحصل صباحا عندما أفيق أشعر بقشعريرة أنني في السجن. أنظر حولي، وعندما أرى السجناء يقومون من نومهم لا زلت في السجن، أنا في السجن. نقص الماء كان مصيبة المصائب، لأنه يتعلق بالنظافة. دائما شح في كل شيء، شح في الطعام، شح في الماء، شح في اللباس، شح في الأمان، هو شح في كل شيء. الماء مر بعدة مراحل من المصائب التي لا تحتمل. أذكر منها عشنا 2 ل3 أسابيع لكل سجين 3 كاسات، 3 كاسات طوال اليوم لكل شيء، للشرب، للوضوء، لغسيل الثياب، ولدورة المياه. كانت أيام الشح تضطر فيها لسحب الماء بالفم، لسحب الماء مما تبقى من ماء في بواري المياه. وكان الذي يستطيع لديه مرض لثة، فكان الماء يسحب مع خيوط من الدم ترينها تطفو فوق ذلك الماء الذي علينا أن نشربه. يوم الإعدام يبقى يزلزل الكيان، لأني أصبح في مواجهة حقيقة الموت. لن أنسى منظر الشمس الباهتة على حيطان الباحة الصفراء، الناس في الداخل شبه مخدرة، لا أحد له رغبة في أن يتكلم مع الآخر. كثير من الناس تلجأ إلى النوم لأنها منهارة تماما. هذا المشهد في كل يوم إعدام. أذكر شخصا اسمه 2 حقيقة، ماهر طبة من حما وباسل شرفة من دمشق. هذان ال2 كانا في زيارة، مأخوذان ليروا أهلهم ويعادان ليلة قبل إعدامهما. المحاكمة تتم عادة بعد لحظات الإعدام. يتم إخراج عدد كبير حوالي 100، من 60 إلى 100. يأتي الرقم، ندخل إلى غرفة فيها رئيس السجن، ضابط أمن السجن، الحاكم، الكاتب، وأشخاص آخرين لا أعرفهم. أول مرة جلست إلى كرسي بعد سنوات، فكانت مفاجأة بالنسبة لي. يتم تقرير
ما كتبوه عن السجين دون انتظار ثم انقلعوا له. أصعب اللحظات كانت حقيقة عندما فتح باب إخلاء السبيل، فكنت أشعر بالحزن أنهم خرجوا شبيه تماماً كما لو أنهم خرجوا للإعدام. عادة يتم إطلاق السراح في موسم الحركة التصحيحية. يومها استيقظت على صوت الضجيج في المهجع، وشباب مهجع يقولون الباصات في الأسفل، إخلاء سبيل يا شباب. فقلت لهم يا شباب فهمنا، بدكم تطلعوا إخلاء سبيل، خلونا ننام. أتت القائمة وأتى فيها اسمي، وأخذت مع الكثير من الناس إلى فرع التحقيق العسكري ثانية، وأعطوني الساعة التي أخذوها مني قبل 12 سنة، وعندما حاولت أن ألبسها كسر البلاستيك بسبب قدم الزمن. وأخرجوني. لحظة الخروج أخرجونا في باص كان فيه عدة سجناء، فقلت لهم أنزلوني عند الجامعة. منظر دمشق والأضواء على سفوح جبل قاسيون حيث ولدت، ذلك المنظر لا ينسى. رائحة الشاورما لا تنسى وأنا جائع، فمباشرة إلى شراء سندويش شاورما. منظر الأشجار كانت صغيرة صارت كلها كبيرة على أجساد المزة. فدخلت إلى المبنى وكنت على وشك أن أرن الجرس، فعرفني الجار وقال لي لا، أهلك ليسوا هنا، لا ندري أين هم في أمريكا منذ زمن بعيد. تكلمت مع أهلي في اليوم التالي، لا أزال أذكر صوت أمي رحمها الله. كان علي أن أعود إلى البيت لآخذ بطاقة الهوية، فدخلت إلى البيت، الأغراض كما هي، الغبار شاهد على الزمن. لم أتمالك نفسي، انفجرت بصوت عال في البكاء. شعوري عندما غادرت دمشق، بقيت أنظر إلى كل تفصيل في الحيطان، أعرف أنني أودع. غادرت إلى الولايات المتحدة بعد سنة، دخلت من البوابة وبالكاد عرفت أهلي، بالكاد عرفتهم. تكلمنا تلك الليلة، ولكن لم أحب أن أفتح ذلك الجرح وقصصه معهم بعدها. لم أكن واثقاً تماماً أنني أستطيع أن أعود إلى الدراسة. لغة مختلفة ونظام تعليمي مختلف. كان الدافع دائماً أن لا يكون هناك قصة فشل، لابد من ترميم ليس فقط عندي وإنما عند أمي. درست العلوم الطبيعية من جامعة إلينوي بشيكاغو، ثم حصلت على درجة الدكتوراه في المناعة باختصاص مرض الروماتيزم من جامعة رش أيضاً بشيكاغو. بعدها أمضيت 2 سنين بجامعة هارفارد في اختصاص التصوير المجهري، ثم 5 سنوات في جامعة النورث ويسترن بشيكاغو باختصاص زراعة القلب. هناك دافع باق وهو صورة الأسد وضباطه أيضاً، أنكم لم تستطيعوا أن تهزموني.
كان اقتراحي للكتاب أن يكون العنوان قصة إرهاب. الدافع الأول والأخير هو التوثيق لما حصل. هي قصة إرهاب، إرهاب الدولة الذي يفوق إرهاب الأفراد والجماعات، لكن يبدو أن النظام الدولي لا ينظر إلى ذلك. أريد أن أدفع باتجاه تضمين تعريف الإرهاب أن يتضمن أولاً إرهاب الدولة. أحب أن أرى سوريا كما كانت شعارات 2011، أن تكون هناك حرية، كرامة، نظام توافقي مدني، شعور الانتماء كسوري أول مرة في حياتي أشعر به في تلك السنة. كتبتها سابقاً: أفضل وسيلة للانتقام هي العدالة. طريق العلم بالنسبة لي شخصياً هو نوع من العدالة. قد أعطاني الانتقام الشخصي. أريد الانتقام الجماعي من هكذا نظام بإقامة العدالة، دولة قانون.